السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبتي من جديد. ما زلنا مع سلسلة تفسير الأحلام، والنهاردة يا جماعة هنتكلم عن موضوع جميل جدا، وألا وهو الزغاريد في المنام. عارفين يا جماعة الزغاريد؟ النساء لما بيبقى عندها فرح ولا في مناسبة كويسة ولا بنتها بتنجح ولا حاجة تبدأ تزغرط. إيه رؤية الزغاريد دي في المنام؟ بالنسبة للرجل سماع الزغاريد له خير إن كانت من أهله أو من أحد أقاربه. لو شاف حد من أهله، أمه، أخته، بنته، زوجته، لو شاف حد من أهله بيزغرط دي خير، سيسمع أخبار سارة في القريب العاجل أو سيربح في تجارة. إنما لو سمعها من حد غريب مش من أهله مشاكل في العمل. بالنسبة للمرأة المتزوجة، لو رأت نفسها هي التي تقوم بالزغاريد، ومع شديد الأسف تدل على سبحان الله العظيم مشاكل، بس هتزول هذه المشاكل، وقيل رزق ومال لها. أما لو سمعتها تدل على الأخبار السعيدة التي ستأتيها في الطريق إن شاء الله. بالنسبة للمرأة المطلقة، لو سمعت الزغاريد تدل على انتهاء المشاكل وسوف تسمع أخبار سارة إن شاء الله. أما لو سمعت الزغاريد في بيتها تدل على انتهاء مشكلة كبيرة مسببة لها ضغط نفسي. بالنسبة للمرأة الحامل، لو قامت بالزغاريد سوف تسمع أخبار سارة. أما لو سمعتها من غيرها ولادة سهلة إن شاء الله. طيب، بالنسبة للبنت العزباء، لو سمعت الزغاريد من أحد خلاف البيت اللي هي عايشة فيه، من أحد غريب، سوف تسمع أخبار سعيدة. ولو قامت بها هي غير محمودة، لو هي اللي عملت الزغاريد غير محمودة، شر لها والعياذ بالله. إنما لو سمعتها من حد تاني غير الأهل، دي أخبار سارة وسعيدة ستأتيها في الطريق إن شاء الله تبارك وتعالى. أما لو سمعتها من أمها، زوال الهموم الموجودة في البيت، يبدو إن في مشكلة في البيت، فالبنت العزباء لو شافت إن أمها بتزغرط في المنام تعرف إن المشاكل اللي هي عايشاها سبحان الله العظيم ستزول وستذهب. بالنسبة للشاب، ودي آخر حاجة، لو سمعها من أحد غريب تحقيق أمنية، وقيل ربح مال، وقيل تفوق ونجاح في الحياة إما الدراسية أو الحياتية. بالنسبة للكل بقى، بالنسبة للكل لأي حد، لو شاف في المنام زغاريد بدون صوت، شاف حد بيزغرط بس مش سامع صوته، يعني هو بيزغرط واللسان بيتحرك بس من غير صوت، ايه رؤيتها؟ ايه معناها؟ تدل على الفرحة، وأن هناك أمر سيحدث لك، وهذا الأمر فيه خير لك، ولكن اعلم يجب كتمانه. حاجة المفترض تخبيها، لما تعرفها وتفرح تخبيها وما تنشرهاش وما تعرفش حد. استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. يبقى الزغاريد فيما معناها حاجة تفرح، مش كده؟ لكن من غير صوت، يعني ربنا بيقول لك دي بشارة انك لما تشوف الحاجة دي، الزغاريد اللي هي حاجة كويسة، هتفرح بس من غير صوت، يبقى ما تطلعش الخبر ده بره، اكتمه. استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. طيب، لو انا شفت ميت بيزغرط، تدل على سعادة هذا الميت عند الله تبارك وتعالى. لو شفت ميت بيزغرط اعرف ان الميت ده فرحان، يعني في مكان مرتفع عند الله سبحانه وتعالى. انتظرونا في اللقاءات القادمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. انتظرونا في اللقاءات القادمة. انتظرونا في اللقاءات القادمة. انتظرونا في اللقاءات القادمة. انتظرونا في اللقاءات القادمة. بعدين بقى
انتظرونا في اللقاءات القادمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.